متى ستعرف كم أهواك يا أمل، أبيع من أجله الدنيا وما فيها. لو تطلب البحر في عينيك أسكبه، أو تطلب الشمس في كفيك أرميها. أنا أحبك فوق الغيم أكتبها، وللعصافير والأشجار أحكيها. أنا أحبك فوق الماء أنقشها، وللعناقيد والأقداح أسقيها. أنا أحبك، حاول أن تساعدني، فإن من بدأ المأساة ينهيها، وإن من فتح الأبواب يغلقها، وأن من أشعل النيران يطفيها. يا من يفكر في صمت ويتركني، في البحر أرفع مرساتي وألقيها. كفاك تلعب دور العاشقين معي، وتنتقي كلمات لست تعنيها. كم اخترعت مكاتيب سترسلها، وأسعدتني ورودا سوف تهديها. وكم خلفت لوعد لا وجود له، وكم حلمت بأسوار سوف أشريها. وكم تمنيت لو للرقص تطلبني، وحيرتني ذراعي أين ألقيها. ارجع إلي، ارجع إلي، فإن الأرض واقفة، كأنما الأرض فرت من توانيها. ارجع إلي، فبعدك لا عقد أعلقه، ولا لمست عطوري في أوانيها. لمن صبايا، لمن شار الحرير، لمن ضفائري منذ أعوام أربيها. ارجع كما أنت، صحو كنت أو مطرا، فما حياتي إن لم تكن فيها.